وهرانيه. ربي يبارك له في هذه الشهرية تاعو، وهذا هو الصح. Parce que شوف قد ما نديروا لكم المريض ايا كان. Monsieur le directeur، بغينا نكرموك. وين غادي نكرمو ال personnel؟ المدير اروح من المدير. حطي هذا. Monsieur le directeur. شكرا. نعم. دكتور بن خلفون. القدم سهلة شوية. شوفي يا سيدي المدير. صحتك. S'il vous plaît. كلتوم. Voilà. شوفي هذا. شكرا. بسمة، هذا التكريم c'est au nom de tout le personnel تاع l'oncologie. شكرا شكرا. الاخت بن علال هي قدمت الهدية تاعها. شكرا. هذا اذاعة عين تيموشنت، تاع الاذاعة، نمدها لك الاخت. D'accord. ملكه، اخت ملكه. شكرا، بارك الله فيك. شكرا. صاحبي هي صورهم مع بعض كاع. صح. شكرا. محمد رابح مطلسي، وين مطلسي؟ مطلسي.